إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va voir un autre exercice sur la partie 1 du cours Généralité sur les fonctions. Comme vous voyez, donc, l'exercice là, il porte tous les objectifs du cours. Domaine de définition, la parité des fonctions, la valeur minimale, la valeur maximale, les extrémismes. Taux de variation باش كنحدد لي فارياسيون دو لا فونكسيون ولا لا مونوتوني كما قلنا سواء كنقول لي فارياسيون دو اف ولا كنقول لا مونوتوني دو اف و طابلو دو فارياسيون. دونك اون كومونس لا سوليسيون سواء t de x est égal x à la puissance 2 plus 9 sur x. La question A, étudier la parité de t. Donc, la parité de t, il y a deux conditions. Pour 2x appartenant à d de f, domaine de définition, donc automatiquement, étudier la parité, va rechercher le domaine de définition. Pour 2x appartenant à d de f, donc moins x appartenant à d de f. Donc, ضروري تكون عندي la symétrique ديال domaine de définition par rapport à 0 pour la condition 1. La condition 2, قلنا كنمشيو نكالكوليو f de moins x. عندنا deux cas. Si f de x, يعني مشيت كالكوليت f de moins x لقيتها f de x la fonction paire, لقيتها moins f de x la fonction impaire. Donc, domaine de définition de la fonction t de x est une fonction rationnelle p de x sur q de x. Alors, d de t est égal à l'ensemble des réels x appartenant à R tel que dénominateur x différent de 0. Donc, est égal x différent de 0, donc R, l'ensemble R, sauf le nombre 0. Donc, les intervalles, moins l'infini jusqu'à 0, union 0 jusqu'à plus l'infini. R sauf 0, ولا يمكن نكتبها كذلك est égal R, l'ensemble R étoile. Donc, l'ensemble des réels non nuls. L'ensemble des réels non nuls كنزيدو على هاد الايطوال فيما كانت عندي لونسومبل ديال ان ولا زد ولا ار ولا كيو. دونك الا درنا لها هاد ايطوال كتعني لينا بان هذيك لونسومبل كنحيدو منها زيرو سانغلوطون زيرو. دونك هاد الدومين دو ديفينيسيون اللي فيه ار ايطوال شنو قلنا بالنسبه للكل ار و ار ايطوال هادو دائما عندنا لا سيمتريك. اي غيال خديتيه من هنا كاين لا سيمتريك ديالو هنا، اي غيال خديتي من هنا كاين لا سيمتريك ديالو هنا. دونك لي كونديسيون بروميير كونديسيون اكزيست. شنو غنجي ندير هنا؟ غادي نجي نقول لي pour tout x appartenant R étoile on a deux points on a moins x appartenant R étoile. Donc la symétrique par rapport à 0. Donc نمشي la deuxième condition t de moins x. donc حتى يكون عندي بروميير كونديسيون عاد كيعطيني فوفور باش نمشي نكالكولي او نفيريفي لا دوزيام كونديسيون. هنا قال لي étudier la parité de t. دونك غنمشي نكالكولي t de moins x. الا لقيتها t de x غنقول هاد لا فونكسيون بير. الا لقيتها moins t de x غنقول هاد لا فونكسيون امبير. الا ما لقيتها لا هادي لا هادي كنقول هاد لا فونكسيون كنعطي كونتر اكزومبل كنقول هاد لا فونكسيون ني بير ني امبير. دونك est égal فين ما عندي x غادي رومبلاسي باش بموان x est égal donc moins x à la puissance 2 plus 9 sur moins x est égal donc x au carré plus 9 moins x هاد moins هادي غنجيبها هنا دونك غتعطيني moins x donc est égal moins هاد لا فونكسيون هادي هي t de x donc moins t de x. Alors t est impair. Donc la fonction paire و impair فاش قلنا لا فونكسيون بير كيفاش كتكون باش نذكروها من البدايه ملي عطاتني هاد لا فونكسيون امبير فاش قلنا هي سيميتريك بارابور ا لوريجين دو ريبير او.
و لا فونكسيون بير إلي سيميتريك بارابور لاكس دي زوردوني. يعني إلا مشيت هاد لا فونكسيون بير هادي كانت عندي لا فونكسيون بير كيفاش كيكون لا كورب ديالها، إلا كان هذا عندي هو الغوبير دونك كتكون بهاد لا فورم هادي إلي سيميتريك بارابور أ أو إيكغيك لاكس دي زوردوني. دونك إلا كانت هنا كرواسونت في لا سيميتريك اش كتكون ديكرواسونت، والعكس كذلك إلا كانت هنا كرواسونت دونك هنا كتكون ديكرواسونت. إلا كانت لا فونكسيون امبيرد، إلا كانت لا فونكسيون امبيرد اش كيكون عندي؟ كتكون عندي سيميتريك بارابور ا لوريجين او ديال الغوبير. دونك إلا كان عندي هذا هو غوبير او اي جي، عندي لا كورب بهاد لا فورم هادي مثلا، دونك كرواسونت غيكون لا سيميتريك ديالو بهاد الشكل هذا. دونك إلا كان هنا كرواسونت غيبقى دائما كرواسونت، دونك كتكون عنده ميم مونوتوني ولا ميم فارياسيون سور اي بريم. دونك اي ولا موان اي، دونك كما قلنا إلا سميت هذا الانترفال اي وهذا الانترفال جي دونك يكون عندي ميم مونوتوني ميم سونس دو فارياسيون. دونك هادشي اللي غناخد انا هنا. دونك هاد لا كيسيون شنو عطاتني بان في هادشي اللي جاي كنعرف بان لو سونس دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي il suffit d'étudier les variations de la fonction t sur ماذا sur l'intervalle i باش نعرف g سواء كانت عندي لا فونكسيون امبير ولا لا فونكسيون بير. دونك كناخذ فقط واحد الجهه فقط اللي كنخدم عليها اللي كتكون دائما بطبيعه الحال من زيرو جوسكا ماذا جوسكا بلس لانفيني. لي زانترفال اللي هما كيكونوا في الجهه اللي هي بوزيتيف. علاش؟ لان هي سهله في الخدمه، عاد كنستنتج لا سيميتريك ديالهم. كنخدموا لا باريتي ديال هاد لا فونكسيون. الا كانت لا فونكسيون لي بير لي امبير ما يمكنش نطبق عليها هادشي. دونك نمشي نخدم انا اش عرفت هنا. دونك كتكون عندي ميم سونس وعقل عليها مزيان هادي. حيت عندي لا فونكسيون امبير دونك في لي فارياسيون هنا عافي غنحتاجها في لي فارياسيون ديالي. ما غادي نحتاج هاد لا سيميتريك هادي اللي غتكون عندي ميم سونس دو فارياسيون. نمشي لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 دونك هنا كما كتشوف هاد ليكزارسيس فهو كيتريتي كاع لي زوبجيكتيف ديال الكور دومين دو ديفينيسيون. وهذه لا فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال. دونك كنهضر على لي زيكستريمي طو دو فارياسيون وكنهضر على طابلو دو فارياسيون. دونك كاع لي زوبجيكتيف ديال الكور دومين دو ديفينيسيون واحد. هنا كاع لي زوبجيكتيف ديال الكور ديال لا بارتي ا راه كنشوفوها في هاد ليكزارسيسات. دونك لا كيسيون 2 قال لي يا سيدي في ا démontrer que pour tout x de 0 plus l'infini t de x donc soit là ساهل داكشي نمشي نفيريفي x appartenant à 0 plus l'infini donc t de x moins t de 3 donc est égal t de x remplacer بهادي t de x و t de 3 سواء نحسبها بوحدها عاد نعوضها هنا. دونك مثلا نحسب انا بوحدها هنا. دونك t de 3 شحال تعطيني؟ دونك تعطيني 3 لا بويسونس 2 فين ما عندي x remplacer 3 دونك 3 لا بويسونس 2 plus 3 أو plus 9 sur ماذا sur 3 donc est égal 9 plus 9 18 sur 3 donc تعطينا صافي 6. دونك نجي رومبلاسي هنا ونخدم عادي هنا ولا حسب كلشي هادشي ديرو حتى هنا ديريكت كلشي خدمو في نفس الحالة. دونك هنا تعطيني x à la puissance 2 plus 9 sur x moins t de 3 6 donc est égal donc x 6 fois x هي moins 6x هنا تبقى عندي x au carré plus 9. دونك نحيد هادشي هذا. شنو قال لي هما؟ قال لي سيدي وصل لينا t de x فيريفي كو اولا ديمونطري كو t de x moins t de 3 est égal هادشي x ها هو دينوميناتور x. دونك بقى هادشي الفوقاني خصو يعطيني هادشي الفوقاني اللي هنا. Donc t de x moins t de 3 est égal x à la puissance 2 moins 6x plus 9 sur ماذا؟ sur x. هذه identité numéro 2 donc est égal x moins 3 à la puissance 2 sur x. donc هادشي اللي مطلوب من عندي هنا ها هو. Donc, B, déduire que T admet une valeur minimale dans le point 2 qu'on détermina. Donc, la valeur minimale, la valeur maximale. D'après la définition, si T de X supérieur égal à T de A, alors كنهضر على la valeur minimale. اش كتعني لينا هاد la valeur minimale؟ سواء كنخدم بهاد لا غولاسيون ولا كنقول خصني نلقى T de X moins T de A
سوبيريور ايكال ا زيرو. بطبيعة الحال كنخدمو على واحد الانترفال سور اي، دونك ا و اكس خصهم يكونو ابارتونون ا اي. دونك لا فالور ماكسيمال كتكون العكس ديال هادي، ماكسيمال كتكون العكس ديال هادي. دونك تي دو اكس انفيريور ايكال ا تي دو ا، اولا تي دو اكس موان تي دو ا خصو يكون انفيريور ايكال ا زيرو. هادي شفتها هنا بحال داكشي اللي شفنا ا انفيريور ايكال ا بي ايكيفوا ان ا موان بي انفيريور ايكال ا زيرو. دونك حنا كنجمعوهم في اون غولاسيون كما قلت لكم في الكور. يعني الا مشي هاد الجوجات هادو كنجمعهم في اون غولاسيون باش كنعقل عليهم. دونك سور لانترفال اي دائما لا فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال كنحدد الانترفال، دونك كنجمعهم في هاد لا غولاسيون هادي. دونك بور تو x appartenant à i. Donc الا مشيت حسبت انا f de x هذه لا بروبريتي موان f de a. دونك الا لقيتها بوزيتيف دونك كنقول هاد f de a est une valeur minimale. وإلا لقيتها نيجاتيف كنقول هاد لا فالور اللي هي f de a est une valeur maximale sur l'intervalle i. دونك هذه هي لا بروبريتي باش غنخدم هنا. هنا راه سهلوها ليا بطبيعة الحال. هنا شنو داروا ليا؟ هنا في برومييرمون في ا كالكولي ديجا تي دو اكس موان تي دو ا، تي دو اكس موان تي دو ا. دونك غنمشي نشوف ملي قال لي فالور مينيمال دونك اش خاصني نلقى؟ خاصني نلقى بوزيتيف صافي. يعني هاد لا كيسيون هادي يقدر مباشرة ما يعطيونيش بتيت ا هي اللي تيقول لك مثلا مونطري كو تي ادمي، يعني بلاص ديدوير يقول لك مونطري. هي الا غنحيدو ا نرد لا اون كيسيون دو بلاص ا و بي غنجمعهم ولا نقول لك مونطري. دونك مونطري اش غدير؟ غتمشي دير هاد الخدمه هادي بالضروره، يعني تمشي تحسب تي دو اكس موان تي دو ا وفي الاخر غتقول لي واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف صافي. علاش؟ على الانترفال اللي كنهضروا عليه اللي هو 0 بلس لانفيني. دونك اش غادي نقول لي انا هنا؟ بور توت اون ا دابخي هاد لا كيسيون هادي دونك جاوبت عليه في تو. دونك غيولي من لي دوني اون ا بور تو x appartenant à l'intervalle 0 plus l'infini. هذا هو الانترفال i اللي كندويو عليه. اشنو عندنا؟ عندنا t de x moins t de 3 est égal x moins 3 à la puissance 2 sur ماذا؟ sur x. x كيفاش داير؟ supérieur strictement à 0. x moins 3 à la puissance 2 donc supérieur égal à 0 حيت يمكن يكون x est égal à 3 في هاد لو كا هادي. دونك غندير supérieur égal 0. Donc, quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini, t de x moins t de 3, elle est supérieure égale 0. Donc, il y a la définition. Donc, alors, maintenant, t de 3, alors, t de 3, اللي هي شحال هاد لا فالور هادي t de 3 شحال لقيناه هي 6 est une valeur minimale de t sur ماذا؟ sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, dans le point, donc هنا راه عندكم 3 ماشي 2 هادي. Donc, dans le point 3, donc حيت عندي هنا اصلا 3. Donc, نمشيو لا question 3. Démontrer que pour tout A et B de D de T, donc une définition ديال D de T اللي حنا شنو لقينا هنا بالنسبة ل D de T؟ لقينا D de T est égal R étoile. Donc, tel que A différent de B, قلنا taux de variation كيساوي لنا f de A moins f de B sur A moins B. Donc, 3K, c'est égal, si un T positif, T est égal à 0, ou bien T négatif. Donc, il a qu'un T positif, comme la fonction croissante, T est égal à 0, comme la fonction constante, T inférieur égal à 0, comme la fonction décroissante. Donc, هادشي اللي بغاو هما هنا نمشي على بركة الله بعدا نفيريفي. دونك قسموا لينا الحساب. يعني هاد لا كيسيون هادي يقدر يجي يقول لك دير ايتوديي لي فارياسيون دو لا فونكسيون تي سور ماذا؟ سور هادي. دونك غتمشي دير بز منك هاد لا كيسيون 3 هذا. دونك نمشي هنا اش غادي نقول لي في لا كيسيون 3 سوا بطبيعة الحال سوا ا بي appartenant à l'intervalle d de t dans une définition d de t tel que
A différent de B. Donc غنسمي T. T est égal باش الوقت اللي احتاجيتو نحتاجو غير بالتي دونك بهاد تي ماجيسكول. دونك ما عنديش اف، عندي تي. دائما نحترم النوطاسيون اللي عندي. دونك تي دو ا موان تي دو بي سور ماذا ا موان بي. دونك إيتيغال شنو نحسب تلقى هادشي. اشنو قلنا تي دو ا فين ما عندي انا اكس غنرومبلاسي بي ا. تي دو بي فين ما عندي اكس غنرومبلاسي باش دو بي. هادشي شرحناه بشويه بشويه في هادوك لي بارتي الاولين. دونك ندير الكسر ديالي بشويه بشويه. دونك تي دو ا هو ا لا بويسونس 2 بلس 9 sur a moins b à la puissance 2 plus 9 sur b sur ماذا a moins b. قلنا دائما خصو يحيد هذا، هاد a moins b خصو يطير. خصني نلقى واحد لا فاكتوريزاسيون الفوق ب a moins b باش نختزلها. دونك نمشي بشويه بشويه. اول مرحله شنو غادي ندير؟ غندير هادو دونك a au carré plus 9 دونك ندير لهم المقام ديالهم. دونك إيتيغال a moins b a fois b donc il y a AB a au carré plus b donc fois b donc b facteur ديال a la puissance 2 plus 9 moins a facteur ديال b à la puissance 2 plus 9. لا غولاسيون اللي غنخدم بها هنا دونك المرحله اللي غنكتب هنا غندير هادي. دونك عندي a على b كلشي على c كيعطيني هي a على بي سي. دونك هادي كتجي حدا سي. دونك A sur B sur C دونك هادي تجي حدا هادي. دونك غتولي عندي AB فاكتور ديال A فاكتور ديال A موان B. الفوق غندير ديفلوبمون B fois A la puissance 2 هي A la puissance 2 B B fois 9 دونك هي بلس 9 B moins A b à la puissance 2 moins 9a. Donc est égal AB facteur de a moins b. كما قلنا هاد a moins b خصها تحيد هادي. دونك هاد جوج هادو a au carré b AB غندير لا فاكتوريزاسيون ب AB فاكتور. دونك شتبقى عندي هنا؟ غتبقى عندي a دونك a fois a هي a la puissance 2 b moins هنا غتبقى ليا بي. علاش؟ بي فوا بي هي بي على بويسونس 2 موان هي الموان. دونك ا بي فوا ا فوا ا على بويسونس 2 بي موان ا بي فوا بي دونك هي ا بي على بويسونس 2. دونك لقيت هاد لا فاكتوريزاسيون كيما قلنا هادي خصها تحيد هاد ا موان بي. دونك ا موان بي ماشي غير هنا راه كيما قلنا ديك المره ديما خصها تحيد هاد ا موان بي. دونك 9 بي موان 9 بي دونك بلس 9 دونك إلا درت بلس هنا واحد معايا. إلا درت لا فاكتوريزاسيون بلس 9 غتبقى عندي هنا بي موان أ. دونك باش غندير هنا الفاكتوريزاسيون غنفاكتوريزي ب موان 9. علاش؟ باش دائما تخرج هاد أ موان بي. دونك موان 9 واحد معايا دابا اش غيطلع. دونك موان 9 اش غيبقى؟ غيبقى أ دونك موان بي موان 9 فوا أ هي موان 9 أ موان مع الموان تعطينا بلس غتبقى 9 بي. دونك إيتيغال دابا لقيت هاديك لا فاكتوريزاسيون ديالي اون فاكتوريز باغ ا موان بي ا موان بي فاكتور ا بي موان 9 sur ماذا ا بي فاكتور دو ا موان بي. En simplifiant par a moins b donc est égal t est égal ab AB moins 9 sur ماذا sur AB. Donc la question 4 باش نخدمو في la question 4 بهذا الريزلت اللي لقينا في la question 3. Donc étudier les variations la monotonie ديال la fonction t donc sur les intervalles هاد الانترفال الاول ولا الثاني. donc باش كنخدمو بلونكادرومون ديال هاد لا فالور اللي خرجت لينا ديال t. donc la question 4 اش غادي نقول لي؟ on a t pour tout A
B appartenant R étoile, R étoile, donc tel que A différent de B, T, وهذا اللي خرجينا هنا AB moins 9 sur ماذا sur A. Premier intervalle, si A, B appartenant 3 plus l'infini, donc alors A supérieur égal à 3 et B supérieur égal à 3. Donc on fait l'encadrement du dénominateur et numérateur. Donc on a la multiplication avec AB, donc on fait la multiplication A fois B, c'est-à-dire que A, B supérieur égal 3 fois 3, ça fait 9. Donc AB, le dénominateur il est toujours strictement supérieur à 0, donc toujours positif. AB moins 9, donc c'est-à-dire que AB moins 9 supérieur égal à 0. Donc c'est-à-dire que T est égal T de A moins T de B sur A moins B, elle est positif. Donc T, petit t, est croissante sur l'intervalle 3 plus l'infini. On passe à la deuxième intervalle. Si A, B appartenant à l'intervalle 0, 3, alors A entre ou égal, l'intervalle fermé ou égal à 3, c'est strictement 0, l'intervalle ouvert à côté de 0, et B inférieur ou égal à 3, c'est strictement 0. On fait la multiplication, c'est-à-dire 0 fois 0, 0, A fois B, donc AB inférieur ou égal à 9. C'est-à-dire, donc AB, dénominateur, AB, donc il est toujours strictement supérieur à 0. Donc, c'est-à-dire que AB moins 9, on ajoute moins 9, donc 0 moins 9, ça fait moins 9. Donc, AB moins 9, 9 moins 9, ça fait 0. Donc, on a AB, dénominateur positif, et numérateur, il est négatif. Donc, c'est-à-dire que T est égal à AB moins 9 sur AB, elle est négatif. Donc, T est égal à F de A à T de A moins T de B sur A moins B, elle est inférieure ou égale à 0 pour tout AB appartenant à l'intervalle 0, 3. Par suite, T est décroissante sur l'intervalle 0, 3. Donc la question 5, donner le tableau de variation de T. Donc là, variation de T, ماشي كتسوى على هنا intervalle. Donc ملي كنقول الطابلو de variation de T, راه sur automatiquement sur ماذا؟ sur domaine définition ديال D de T. لا بغاو غير على واحد دومين ديفينيسيون، يعني واحد الانترفال اللي هو يتنكلو دون دي دو تي ولا دي دو اف، راه كيحدوا لك هنا طابلو دو فارياسيون دو تي الوغ سور ماذا دومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي. نمشي نرسم هاد الطابلو دو فارياسيون. بطبيعة الحال كاع لي ريزولطا اللي لقيتهم انايا في هاد لا كيسيون هادي، لا كيسيون 4 هما باش غادي نخدم. دونك لي زانترفال اللي عطاوني، أنا الأولى تكون غير صغيرة، دونك إكس، هذا إكس وهذا في. دونك موان لانفيني بلوس لانفيني، وكان عندي ماذا؟ نديرهم بلون آخر. دومين ديفينيسيون شنو هو؟ أول حاجة هي الدومين ديفينيسيون، وعندي إر إيطوال دونك زيرو كندير عنده دو بار عند زيرو. R sauf ماذا؟ لو نومبر
0. وكنمشي دابا ملي كنحط دومين ديفينيسيون ديالي هو الاول دائما اكس اف دو اكس. دومين دو ديفينيسيون ديالي ديك الساعه كنجي نخدم على لي ريزولطا اللي لقيت هنا ديال تي. دونك هنا لقيتها كرواسونت، هنا لقيتها ديكرواسونت. هادشي اللي غادي ندير. دونك من زيرو جوسكا بلوس لانفيني قسموا لي هاد لابارتي هاد الانترفال هادي قسموا لي بلو نومبر 3. دونك قسموا لي على جوج. دونك لو نومبر 3 هو donc la fonction croissante من 0,3 la fonction décroissante هيا décroissante. نحاول هاد الاسهم هاد ما نفوتهمش هاد الاسباس هذا، نخلي الاسباس هنا باش نكالكولي ليماج دو 3. دونك 3 بلس لانفيني لقينا لا فونكسيون كرواسونت. داكشي اللي لقيتي جاو كتبو هنا. دونك هنا ليماج دو 0 ميمكنش نحسبها، ليماج ديال بلس لانفيني حتى دابا ميمكنش نحسبها، ولكن هادو غنعرفو من بعد كيفاش كنعمرو هادو هنا، يعني في السيزيام غنعرفوهم. بالنسبه لينا هنا كنعرف انا غير ليماج ديال تي دو 3 اللي حسبتها ديجا لقيتها شحال 6. دابا لوطخ كوتي هادي ما درناش لها لي فارياسيون ديالها في هاد لا كيسيون 4. دونك كيفاش غنحدد او كيفاش غنكمل دابا انا الطابلو عندي؟ كنكملو باش بلا باريتي دون فونكسيون. باش كنعرف انا تي ايت اون فونكسيون كيفاش لقيناها امبير، لقينا تي امبير. دونك الا كتحافظينا على نفس السونس دو فارياسيون سور لي انترفال سيميتريك ديال الاول. الا كانت كرواسونت سور لانترفال اي كتكون كرواسونت كذلك على لا سيميتريك ديالو. الا كانت ديكرواسونت على الانترفال اي كتكون لا سيميتريك ديالو حتى هي كتكون ديكرواسونت على عكس لا فونكسيون بي اللي قلنا كتغير لينا لي فارياسيون ديالها. وعندي هاد لا فونكسيون امبير. دونك على الانترفال هنا لا سيميتريك ديال 0 هو 0. دونك غيبقى نفسو هذا. لا سيميتريك ديال 3 هي موان 3. دونك لا سيميتريك ديال 3 هي موان 3. وهنا من 0 جوسكا 3. دونك لا سيميتريك ديال 0 3 هو موان 3 0. دونك لا سيميتريك ديال هاد الانترفال 0 3 هو موان 3 0. كيفاش داير لا فونكسيون ديكرواسون؟ دونك هنا كذلك غتكون ديكرواسون. الا كانت اف بير كتكون كرواسون، غتكون كرواسون ديما العكس. في لا فونكسيون بير كيكون العكس، في لا فونكسيون امبير دونك كيكون عندنا نفس لا مونوتوني سور لانترفال اي ولا سيميتريك ديالو. دونك الانترفال 3 بلس لانفيني لا سيميتريك ديال 3 بلس لانفيني هي موان لانفيني موان 3. هاي موان لانفيني موان 3. كيفاش داير لا فونكسيون كرواسونت؟ هنا اش غتكون كذلك، او هنا غتكون هنا كرواسون، هنا كذلك غتكون كرواسون. لا فونكسيون امبير دونك دائما كتكون نفس لو سونس فارياسيون سور لانترفال سور لي دو انترفال اي و اي بريم. اي ولا سيميتريك ديالو. دونك موان لانفيني كان ما يمكنش نحسبها، زيرو مازال ما نعرفهاش، ولكن تي دو موان 3 حتى هي غنحسبها. دونك لا سيميتريك عندي لا فونكسيون كيفاش دايره لا فونكسيون امبير. دونك تي دو موان 3 عطاتني تي دو 3 عطاتني 6. دونك تي دو موان 3 اش كتعطيني؟ موان تي دو 3. دونك غتعطيني شحال؟ غتعطيني موان 6. دونك سواء نحسبها هنا تي دو موان 3 تعطيني موان 3 لا بويسونس 2. دونك هي 9 بلس 9 تعطيني 18 سور موان 3. دونك غتعطيني موان 6. ولا نحسبها يعني نستنتجها غير من لا باريتي ديال فونكسيون. اش كنقول؟ تي دو موان اكس غتعطيني هي موان تي دو اكس. دونك تي دو موان مع موان 3 دونك هي تي دو 3 est égal moins t de moins 3. حيت راه هنا x باش دز من هنا x راه هو moins 3. دونك انا باغي t de moins 3 اون فونكسيون t de 3 شحال قلنا؟ هذا راه هو 6. دونك كيساوي moins t de moins 3. دونك t de moins 3 est égal moins تجي هنا دونك multiplié par moins دونك moins 6. دونك هنا الا بغيت نخدم لا بروبريتي ديال لا باريتي ديال فونكسيون سواء كانت لا فونكسيون بير ولا امبير يمكن نكالكولي كاع لي فالور الا كنت، حيت انا ديجا عارف تي دو 3. دونك انا نعتمد على الطريقه هذه ولا نحسب هذه شحال ليماج ديالها نلقاها شحال. قلنا هي موان 6. كنتمنى ان هذا ليكزارسيس هذا نكون شرحته بطريقه بسيطه اللي تحترم فيها جميع مستويات ديال التلاميذ ديالي كلشي يفهم. كما العاده يعني قبل ما تخرجوا خلوا لينا كلمه طيبه ولا دعاء ولا ملاحظات اللي هي الحافز بالنسبه لنا باش نزيدو نكملوا في هذا الخير هذا. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد اللي غندخلوا فيه ان شاء الله في لا بارتي 2 ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون. اترككم في امان الله.